بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اتم صحة وفي احسن حال. النهاردة هنقدم حاجة سهلة خالص وبسيطة. هنعمل كريب عادي، كريب الغلبانين، كريب البساطة. زي ما انتم شايفين الحاجات اللي احنا هنحتاجها النهاردة. قبل اي حاجة انا تبلت الفراخ، طبعا شاورما انتوا عارفينها كلكم. تبلتها بتوابل فراخ وتوم بودر، بصل بودر، حبة فلفل اسمر، شوية ملح، شوية كمون، شوية كزبرة ناشفة. تمام، ومعلقة هريسة شطة صغير. وسبتها متبلة كده. وكمان حطيت عليها كوباية زبادي. وسبت التتبيلة ديت من الصبح مثلا اللي عنده الظهر او لحد ما انت هتيجي تعمليها يعني. حطيت زيت على النار لحد ما سخن. بعد كده نزلت عليها بالشاورما. تمام، خدت لون او يعني نزلت المية بتاعتها. وبعد كده نزلت عليها ببصل طرنشات وفلفل الوان. في ناس بيعملوا الشاورما من غير ما يحطوا البصل على النار او الخضار او يعني الفلفل او كده. انا بحب اعملها كده عشان اضاعف الكمية معايا. تمام، وفي نفس الوقت تبقى حاجة على السريع. زي ما انتم شايفين حطيت الفراخ وحطيت البصل طرنشات وحطيت برضو الفلفل الالوان حطيت بقى التوابل بتاعتي. طبعا كده كده فيها التوابل اللي انا قلت لكم عليها، بس بزود شويه ملح شويه فلفل اسمر عشان الميه اللي هي نزلت. بعد كده بنزل برضو بالطماطم. دي شاورما سهله خالص يا ولاد، مش محتاجه شغل كتير ومش محتاجه آه، حاجات يعني مش موجوده في البيت. صدر فرخه وتحط عليه بصل وطماطم وفلفل، مش محتاجه اي حاجه تاني. طبعا كل حاجه تنزل ميتها كده. هسيبها على نار هاديه بقى براحتها. وبعد كده هعمل التوميه. التوميه بنحتاج لها يا ولاد؟ بنحتاج ربع كوبايه نشا وكوبايه ميه. هتقلبي النشا مع الميه كده وتحطيها على النار. بصوا، في ناس بتعملها بطاطس مهروسه وحاجات كتير، بس انا لما شفت الطريقه ديت يعني عجبتني واعتمدتها. سهله كده وبتخلص بسرعه. زي ما انتم شايفين كده حطيت المية على النشا. لما اتدوبت حطيتهم على النار. هفضل اقلب فيهم كده عبال لما احط عبال ما تعمل. حاطه شعرة فلفل اسمر صغير بس كده. هخليها بس النشا تشرب المية زي ما انتم شايفين كده براحتك خالص. وخليها على نار هادية عشان ما تتلسعش منك. ولازم ديت تبقى اول خطوة في التومية عشان النشا تلحق تبرد. شايفين ده الملمس بتاعها؟ هيبقى القوام بتاعها عامل كده. بعد كده بقى في الكب او في الخلاط ربع كوبايه لبن، معلقتين خل، معلقتين زبادي او كيسين مايونيز من اللي انا قلت لكم ده. انا حطيت زبادي. والثوم على حسب ما انتوا حابين الثوم كتير ولا شويه. وشويه زيت مش كتير يعني، اقل من ربع كوبايه كده. تمام، هتحطي كل ده في الخلاط مع النشا اللي انت عملتيها قبل كده. جيت احطها لقيتها سخنه فاستنيت شويه وبعد كده حطيتها. هتضربي كل ده في الخلاط لحد ما تلاقي القوام بتاعك تقل معاكي. بس كده هتشيليها بقى وتسيبها في الطبق. يبقى كده التوميه بتاعتنا خلصت. هي بتتقل بعد كده شويه، بس انت عايزه تقليها على حسب بقى انت عايزه القوام بتاعها عامل ازاي. هتضربيها في الخلاط او في الكب. مش بتحتاجي تحط عليها توابل، هي ملح بس. كده خلصنا التومية وخلصنا كمان الشاورما. هقلي بقى بطاطس واحضر بقى كل المكونات بتاع الكريب بتاعي. طبعا قليت بطاطس بقى إيه الايام دي بتتحروق شويه كده، مسكره هي يعني. طبعا معرفش ان هي مسكره بقى ولا مش مسكره غير بعد ما بقليها، بس ما علينا. عندي طبعا مخلل خيار، واهم حاجه المخلل الخيار والتوميه والكاتشب والمايونيز. مش عايزه بقى مايونيز ما تحطيش خالص طالما انت عندك توميه. وطبعا الشاورما هحضر كل حاجه. بصوا بقى، هنا حاجه انتوا مش هتتخيلوا. انتوا كلكم طبعا بتقولوا بنعمل عيش كريب وبنجيب العيش كريب مخصوص والعيال عايزين مش عارفه انا بستخدم الرقاق العادي بتاعنا اللي هو البتاوي يا ولاد. لو مش عارفين يعني ايه رقاق، البتاوي العادي خالص وهو طويل اهوت كمان، مش مدور ولا حاجه.
بجيبه وبقوم حاطه التوميه وحاطه البطاطس وحاطه الشاورما وحاطه الخيار المخلل والكاتشب والجبنه الموتزاريلا، وبعدين اقوم لفاها زي ما انتم شايفين كده. مش بتحتاج اي حاجه، ولا بستنى ان انا اعمل كريب، ولا بستنى ان انا اجيب عيش سوري، ولا الحوارات دي كلها. اي حاجه من البيت وسهله ومش محتاجه يعني. هو صدر فرخ. وهقول لكم كمان، انت هتقولوا انت بتقولي مش هيكلف. بص، هو هيكلف، لان طبعا انت هتشتري الكاتشب دي، العلبه دي لوحدها ب30 جنيه. هتجيبي كيس جبنه موتزاريلا ب28 جنيه برضو. تمام. والحاجات التانية بقى عندي من البيت، هو ده اللي انا جبته. طبعا مع الفرخ، مع صدر الفرخ. تمام. ماشي. انا شوف انا هعمل منها كام. انا مثلا انا بس عملت دلوقتي عشان كنا نتغدى احنا 7 افراد، عملت سبع وحدات. شوفي السبعة ديت، والشندوتش هيبقى قد ايه، او الكريبيه هتبقى قد ايه. شوفي لو انت اشتريتيها من بره هتكلفي كام. يعني هنا عندنا الكريب بالبطاطس بس بكام؟ مش عارفه يا ربي، كانوا بيقولوا ب35 40، بطاطس عليها كاتشب عليها مايونيز، بطاطس بس. فما بالك لو جبت الكريبايه دي، بطاطس على شاورما على كاتشب على مايونيز على جبنه موتزاريلا، شوفي الساندوتش هيكلف كام. خليني مثلا انا عملت 7 اهوت، وطبعا لسه عندي كميه الفرخه صدر الفرخه كبير، يعني اعملي كميه كبيره. والساندوتش او الكريبايه كبيره خالص زي ما انتم شايفين كده اهو، ومليانه وما شاء الله. فانا وفرت كتير خالص. يعني انا عملت 7 بس مثلا. شوفوا السبعة لو السندوتش ب40 جنيه يبقى بكام، وانا استخدمت كام. انا بقول يعني لو هما 7، انما انا عملت ما شاء الله يعني كتير. فهو مش توفير على قد ما انت يعني بتحاولي ان انت تعملي الحاجة في البيت بطريقة سهلة ويبقى حلوة وكده. وده هو يا ولاد اخر الفيديو بتاعنا، وبوريكم شكله من جوه جبنه الموتزاريلا عامله فيه ازاي. تمام. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون فكرته سهله وبسيطه عليكم. ما تنسونيش في اللايك، وبحبكم، ومع الف سلامه.